بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمد عبد الحكيم النادي، أستاذ الأمراض الصدرية، كلية طب القصر العيني، عضو اللجنة العلمية لمكافحة كورونا والمنسق العام للزمالة المصرية للأمراض الصدرية. يسعدني أن أنا أكون موجود مع حضراتكم النهاردة في موضوع تقريبا شائع ومشكلة ومعضلة بتؤرق ناس كتير جدا من المرضى بتوعنا اللي هم بتوع الأمراض الصدرية، ألا وهي الدراي كوف دايليما. يعني ايه دراي كوف دايليما؟ يعني العيان بيجي لنا بيبقى فيه عنده كحة، احنا مش عارفين سببها ايه ولا مصدرها ايه ولا طرق علاجها ايه ولا تشخيصها ايه، عشان كده بنقول احنا في دايليما. بالنسبة للكحة، الكحة هي the sixth commonest reason to visit outpatient department in the hospital. يعني هي سادس أشهر سبب يخلينا محتاجين نروح نزور الدكاترة في المستشفيات. وفي نفس الوقت هي اللي بتبقى مزعجة قوي وتخلي العيان عايز ينزل يروح للدكتور عشان يشوف له حل في الكحة المزعجة اللي عامله له صداع، اللي بتخلي الوجع في الجناب، اللي احيانا بتخلي العيان مش عارف ينام بالليل، اللي احيانا بتخلي الست لو كانت مش قادرة تتحكم في البول بصورة كافية البول بيسبقها مع الكحة. فهي بتبقى مزعجة بكل المقاييس، وبالتالي هي بتنترفير مع السليب والنايت تايم اويكنينج والكواليتي اوف لايف. يبقى زي ما حضراتكم شايفين كده معايا في السلايد، الكوف بينترفير مع السليب والديلي اكتيفيتي والكواليتي اوف لايف، ولازم نعمل اديكوت مانجمنت للكوف بالانتي تاسيف ايجنت. بس عشان ادي انتي تاسيف لازم يكون في عندي تشخيص، وبالتالي يبقى انا اعالج السبب، وبعد ما اعالج السبب لازم اخفف الاعراض. ولا اخفف الاعراض وما اعالجش السبب؟ غلط. طب اعالج السبب وما اخففش الاعراض؟ برضه غلط. يبقى المفروض هعمل الاثنين مع بعض. لكن مبدئيا بنقول ان ربنا سبحانه وتعالى خلق لنا الكوف از ا بروتكتيف ريفلكس، يعني دي حاجه ربنا خلقها للحمايه والانيت ديفنسيف ميكانيزم اوف ذا ريسبيراتوري تراكت. العيان لما بيكح بيقدر يخرج يا اما افرازات، يا اما تكون كحه جافه، يا اما يكون حاجه شرق فيها، فهي حمايه للجسم. الكوف ده لما بيحصل بيخلي العيان يقدر يتخلص من الافرازات اللي في صدره او في التراكيه او في اللارج برونكاي. يبقى الكحه نعمه من نعم ربنا علينا. از ا ريفلكس ممكن تبقى بروتكتيف، لكن احيانا بتبقى رد فعل من الجسم على مشكله موجوده في الرئه او خارج الرئه. طيب الكحه دي بتحصل ازاي؟ الكحه دي بتحصل بسبب ان انا بروح لريسبتور بعمل له irritation، يبقى sensitization of the cough receptors، يطلع لي انفلاماتري ميدياتورز اللي هي البراديكاينين والهستامين. الكيميكال ايريتنت ديت هتعمل irritation للكوف ريسبتورز، وبالتالي يبقى في ستيمولاس يروح للكوف سنتر اللي موجود في المظله، وبالتالي العين يبتدي يكح. في بعض الادويه اللي بتشتغل، هناخد كده روزيميه سريع عنها. مبدئيا بنقول ان انا في عندي الكودايين والدكستروميثورفان، دول اكتر دوايين بيشتغلوا سنترال انتي تاسيف، ماشي. لكن للاسف الادويه ديت عشان بتشتغل على مستوى المخ بيبقى ليها افكت بتاع السيديشن وبتاع النوزيا، وممكن تحتاج ان انا اكتبها بنوع من الحذر الشديد. في عندي الدواء اللي احنا موضوعنا النهارده عريس الليله ده بنسميه ليفوكلوبراستين، ده ليفو روتاتوري ايزومر للكلوبراستين، وده ليه انتي تاسيف افكت وبيشتغل سنترال وبريفرال، ودي الحاجه اللي هتميزه وهنتكلم عليها بالتفصيل. لكن مبدئيا بقول عشان الكحه تحصل ايه اللي بيبقى مطلوب مني؟ بيحصل عندي ستيموليشن للميكانو او الكيمو ريسبتورز اللي موجوده في الثروت، اللي موجوده في ريسبيراتوري باسجز، او الاستريتش ريسبتورز اللي موجوده في اللنج. الافرنت امبلس ديت هتروح للريسبيراتوري سنتر اللي موجود في المظله، وبعد كده عن طريق الباراسمباثيك الفيجاس والموتور نيرف اللي بيروح للدايفرام والانتركوستال، هيبتدي يحصل ريفلكس اشاره للدايفرام انه كونتراكت، والابدومينال والانتركوستال ماسلز تعمل لك نويزي اكسبيريشن، يروح العين مخرج السكريشنز. وزي ما حضراتكم شايفين كده يبقى الافرنت فيجاس، والافرنت هيبقى فيجاس والسباينال موتور نيرون والفرينيك نيرف، دول هم اللي بيدوا الامبلس اللي بتروح للماسل عشان تكونتراكت عن طريق الريسبتورز اللي هي اريتيتد في البرونكال تري واللارينكس والفارينكس والدرام والتراكيه والبرونكاي والترايجيمينال والتيرمينال برونكيولز والاسوفجاس والبلورا والبريكارديوم والدايفرام والاستومك
وبالتالي يبقى الكحة ممكن يكون ليها أسباب كتير جدا، يا إما من الصدر، يا إما من خارج الصدر، يا إما من الودن، يا إما من الأنف، يا إما يكون من الحجاب الحاجز، يا إما يكون من المعدة از ريفلكس. يبقى دي كلها أسباب للكحة. يبقى زي ما حضراتكم شايفين كده، الفيجاس هو الافرنت، وفي نفس الوقت هو الافرنت، وممكن يدي امبلسز كمان للدايفرام والريسبيراتوري ماسل فتخلي العين يكح، وبالتالي يبقى الكوف ريسبتورز زي ما اتفقنا ده الديستريبيوشن بتاعها. الافرنت نيرف فيجاس، الافرنت نيرف فيجاس وفرينيك وسباينال موتور نيرف، والكوف سنتر موجود فين؟ في المضل. ايه الافكتورز؟ ماسل الجلوتس والاكسترنال انتركوستال والدايفرام يدوها الامبلس فتبتدي تكونتراكت، وبالتالي ابتدي العين يخرج. لكن لو قلت لك ازاي الكحه بتحصل، وده يهمني لازم تبقى عارفها. ايه بقى ازاي؟ العين يفتح بقه وياخد نفس غويط، يروح مدخل حوالي 2.5 لتر من الانسبايرد اير. طيب كويس. وبعدين يروح الابيجلوتس قافل، يبقى هو دخل كميه كبيره من الهواء، الابيجلوتس يروح قافل والفوكال كورد يشط تايتلي، قفلت السكه، يروح العيان عامل ابدومينال كونتراكشن فورسبلي بوشنج اجينست ذا دايفرام. يبقى انت دخلت كميه من الهواء وقفلت عليها الفوكال كورس، وبعدين رحت عامل كونتراكشن للدايفرام، فالانترنال انتركوستال ماسل هتكونتراكت مع الدايفرام فورسبلي، البريشر ان ذا لانج هيزيد اب تو 100 ملم ميركوري، وبالتالي يبقى انتراسراسك بريشر يزيد قوي، يعمل لك نارونج للتراكيه والفوكال كوردز تروح فاتحه فجاه، يروح كل اللي كان موجود خارج. large pressure differential between the airway and the atmospheric coupled with the tracheal narrowing هيعمل لك rapid gush للاير اللي دخل. يخرج بسرعه قد ايه؟ 75 ل 100 مايل بير اور، يعني بسرعه عنيفه جدا، ويبقى ده الميكانيزم اللي هيخلي العيان يخرج كل اللي دخل. جميل. يبقى اذا في irritation، ياخد العين نفس غويط انسبيريشن، يقفل الفوكال كورد، وبعد كده ابدومينال كونتراكشن يروح مطلع كل اللي مدخله. يبقى ده الميكانيزم اوف كوف. هذا الميكانيزم ربنا خلقه بروتكتيف لكن في نفس الوقت لو حصل بصوره مرضيه يبقى مزعج، هيخلي العين ما ينامش كويس، ممكن يخلي العين يرجع، ممكن يعمل له وجع في جنابه بيسموها كف مايالجيا، ممكن يجيب للعين هيديك لانه بيزود الانتراكرينيال بريشر، ممكن يعمل فتيج. كويس قوي. والاسباب زي ما اتفقنا كتير جدا. ايه الادويه اللي احنا بنستخدمها؟ والله تقول لي هي الكحه دي جافه ولا معاها بلغم؟ اقول لك والله الكحه دي جافه، لو جافه هاخد انتي تاسف whether it is acting central or peripheral، وبيتر هنا انها تكون سنترال، ولو كانت سنترال وبريفرال يبقى خير وبركه. طب ولو كانت برودكتيف يبقى ممنوع ان انا ادي انتي تاسف، لازم ادي اكسبكتورنت وادي ميوكوليتيك. يبقى انا في عندي انتي تاسف ناركوتيك ونون ناركوتيك، وفي عندي ميوكوليتيك، وفي عندي نيزر دي كونجستنت، وفي عندي انتي هيستامينيك، وفي عندي ميوكوكاينيتيك. لكن لو كانت الكحه جافه يبقى انا محتاج انتي تاسف اونلي. جميل. يبقى الانتي تاسف اللي هم الكودايين والديكستروميثورفان دول اللي يهموني كسنترال انتي تاسف، واللي احنا هنتكلم عليه الليفو كلوبراستين. يبقى اذا لو انا بقسم الادويه بتاعت الكحه، في عندي سنترال انتي تاسف، وفي بريفرال انتي تاسف، وفي اللي بيشتغل سنترال وبريفرال، وفي عندي الاكسبكتورنت، وفي عندي الانتي اسماتيك دراجز. انا موضوعي اللي يهمني النهارده مع حضراتكم هو هيبقى عن الانتي تاسف. طيب الانتي تاسف ديت زي ما اتفقنا هتشتغل فين؟ هتشتغل سنترال وهتشتغل بريفرال. كويس قوي. بيسموها كوف سبريسنت. اول معلومه حضرتك تبقى عارفها ان انا ممنوع ادي انتي تاسف لعيان بيجيب بلغم. امال العيان اللي بيجيب بلغم ده هديله ايه؟ هديله اكسبكتورنت ميوكوليتيك، ده مش موضوعي خالص. انا بتكلم على العيان اللي هو عمال بيكح وما بيجيبش حاجه. طيب هتشتغل ازاي الادويه ديت؟ هتنهبت الايه؟ الكوردينيشن بتاع الكوف لوكيتد ان ذا برين ستيم، يعني المضله، يبقى يشتغل على السنتر، او الكوف ريفلكس ارك اللي هو البريفرال، الريسبتورز اللي احنا قلنا عليها ديستريبيوتد في التراكيه وفي البرونكاي وفي اللاريكس والفارينكس والاسوفيجاس والاستومك والقصه اللي احنا حكيناها مع بعض. يبقى ده هيشتغل على الدراي نون برودكتيف كوف. كويس.
الافرنت مين؟ فيجاس، والافرنت مين؟ فيجاس، والافكتور ماسل مين؟ الدايفرام والانتركوست زي ما اتفقنا. كويس، يبقى انا في عندي ريسبيراتوري سنتر، ده سنترال انتي تاسيف هتشتغل عليه، وبريفرال برضو الانتي تاسيف هتشتغل عليه، يبقى اللي هيشتغل سنترال وبريفرال يبقى خير وبركه. طيب يبقى اذا السنترال هتشتغل على البرين ستيم اللي في المضله، والبريفرال هتشتغل على اللنج. الميكانيزم بتاع السنترال هينهبت الميدالري سنتر فينقص الجنريشن اوف كوف، والميكانيزم بتاع البريفرال هيشتغل على السنسيتيف اير واي كوف ريسبتورز، وبالتالي هينقص الكوف سيجنال انبوت. يبقى واحد هيشتغل على المركز وواحد هيشتغل على الريسبتور، وبالتالي يبقى الانتي تاسف بتاعتنا يا اما حاجات سنترال يا اما حاجات بريفرال. السنترال دول زي مين؟ زي الناركوتيك والنون ناركوتيك. الناركوتيك زي الكودايين والفولكودين، والنون ناركوتيك زي الديكستروميثورفان وزي الكلوبيراستين، والبريفرال زي البنزونيتيت والدروروبروبيزين والليفودروبروبيزين. طيب ايه الديفرنت ميكانيزم بتاع الاكشن بتاع السنترال انتي تاسف؟ مفيش ديفرنت ميكانيزم ولا بتاع، هم كلهم هيشتغلوا على الكوف ريسبتور اللي موجود في المضل. شكرا. لكن بنوع من التفصيل، الكودايين هيشتغل على الاوبويد ريسبتور. حلو. الديكستروميثورفان هيشتغل على الان ام دي اي انتاجونست اللي هي الايه بنسميها الان ميثايل دي اسبرتيت انتاجونست وسيجما اجونست. اوكي. والليفوكلوبراستين هيشتغل على الاتش 1 بلوكر انتي كولينرجي. حلو. مين النيورو ترانسميتر بتاع كل واحد؟ واحد هيطلع اندورفين، ده الكودايين اللي هو المورفين يعني، وهينهبت الكوف ريسبتور او انهبت الكوف ريفلكس فيا الايه الاوبويد سيستم. طب والديكستروميثورفان بيطلع جلوتامين والسيروتونين ودوبامين، وهينهبت ايه الكوف عن طريق الان ام دي اي انهبيشن. طيب والليفوكلوبراستين ده هيشتغل عن طريق الهستامين والاستايل كولين والدوبامين والسيروتونين، وبالتالي يبقى نون اوبيويد سي ان اس، وتحط تحتها خط. نون اوبيويد سي ان اس يعني هيضيع الكحه من غير دراوزنس، هيضيع الكحه من غير سيديشن، ودول يتحط تحتهم مليون خط. حلو قوي. طيب نظره بقى كده على الادويه اللي اتسحبت من السوق بسبب الناس اللي بتشم الانتي تاسف اللي هو الكودايين. اتسحب ليه يا عم؟ قال لك والله ده اوبويد. اوبويد اوبويد يعني ايه؟ ليه مورفين لايك اكشن، بيتحول شويه للمورفين، ليس بوتنت زان مورفين، والديجري اوف انالجيزيا ايكويفالنت ل 60 مللي من الاسبرين، لكن مور سنسيتيف فور كوف. حلو. الدواء ده بيبقى بلوكد باي نالوكزون، لو ابيوز لايبيليتي. الدروباك بتاعه تقول لي اهم حاجه السيديشن والريسبيراتوري سنتر ديبريشن، يعني انا ممكن اديه عشان يهدي الكحه يدخل عنه فشل في وظائف التنفس، او يخليه مش عارف يسوق، او يعمل حوادث. والفولكودين ده ما بيعملش انالجيزيا ولونجر ايه افكت. يبقى ده الانتي تاسف الكودايين. يبقى الدراوزنس والسيديشن هم دول اكتر مشاكل زي ما حضراتكم شايفين كده. العيان ياخدهم ويفضل طول اليوم عمال يشرب في قهوه وشاي عشان يفوق وما بيفوقش. يبقى الدراوزنس لو انت اثرت عليه ممكن يعمل لك مشاكل في الهيلث كير والبابليك ترانسبورتيشن والورك بليس سيفتي والكواليتي اوف لايف والرود سيفتي والكريتيكال ديسيجن ميكنج، يعني ممكن يضيع نفسه بسبب الدواء اللي هو ماشي عليه. تاني نوع اسمه كوديفان، وبرضه ده اتسحب من السوق بقى مخدرات، دخل جدول، اللي احنا بنسميه ديكستروميثورفان. ده افكتيف زي الكودايين لكن ما فيش ليه ادكشن and constipating effect, no impairment في الميوكوسيلاري فانكشن. حلو كويس، يعني اقل شويه من البلاوي الاولانيه. نون سيلكتيف سيروتونين ري ابتيك، اوكي زي ما اتفقنا، بيعمل ديبريشن للكوف سنتر. تمام. ريكريشنال دراج ممكن لو اتاخد بكونسنتريشن عالي يعمل لك هالوسينيشن. هالوسينيشن يعني ايه؟ يعني هلوسه، يعني يخلي عني هلوس، يعني واحد هيخلي العن دروخ وواحد هيخلي العن هلوس ويخليه عنده اكسايتمنت. والابيوزرز بتوعه عشان يوصلوا للحته بتاعت الهالوسينيشن دي محتاجين يعلوا بالجرعه up to 10 ل 50 times as suggested amount to cause hallucination and similar effect. زي ما انتم شايفين كده هالوسينيشن، يشوف حاجات بقى مش موجوده ويتخيل اشياء مش موجوده والدنيا ما تبقاش تمام. طيب
برضه الكوديفان او الديكستروميثورفان ده نوت افكتيف ان تريتنج الكوف اللي سببها ازمه وسموكينج وانفيزيم، لازم اروح هنا اعالج السبب. ماشي. وما يتاخدش في الاطفال اقل من 4 سنين. الديكستروميثورفان كان تريجر هيستامين ريليز، يعمل لك الرجيك رياكشن في التشيلدرن اند شود بي افويدد. الناس اللي عندهم سيفير الرجي. كونترا انديكيشن البيشنت اللي عندهم جلوكوما او البريجننت اقل من 3 شهور او اللي عندهم سايكوتيك ديسوردر. طيب نيجي بقى للدواء بتاعنا اللي هو الليفوكلوبيراستين او الكوالابيرافين. في عندنا ايه؟ الدواء ده بيشتغل بطريقتين، سنترال وبريفرال، وده اللي يهمني. سنتر بيسبريس الكوف سنتر اللي موجود في المظله برين ستيم، والبريفرال اللي هو ليه انتي هيستامينيك والمايلد انتي كولينرجيك، وبالتالي بينقص لك البرونكيال هايبر ريسبونسفنس، وبنستخدمه في برايمرلي فور دراي كوف. يعني لو العام بيكح كحه جافه هيشتغل سنترال وبريفرال without drowsiness without sedation without hallucination. اخر حلاوه. طيب في عندي حاجه اسمها دي ال كلوبيراستين اللي هو النوتاسيل، ده موجود في السوق. حلو. الميكانيزم بتاعه ده لسه سيلكتيف ليس بوتنت، بيشتغل على الكوف سنتر اللي موجود في المظله، برضه ليه انتي هيستامينيك وليه انتي كولينرجيك بروبرتيز. بيستخدم في ايه؟ في الدراي كوف. ليفوكلوبيراستين is preferred الدواء بتاعنا for better efficacy and fewer side effects. تمام. ليفو بروبيزين اللي هو التوسيستوب ده بيشتغل ازاي؟ بريفرال انتيتاسيف عن طريق ان هو بيأكت على السنسور نيرف فايبر اللي اسمها سي فايبر اللي هي بتنهبت الكوف ريفلكس اللي هو الافكتور يعني، ودازنت اكت اون ذا برين اور سي ان اس، يعني ده بريفرال انتيتاسيف وليه انتي برونكوسباستيك اند انتي انفلاماتوري بروبرتيز، وبيستخدم في الاطفال اللي هو التوسيستوب والعيانين اللي احنا مش عايزين السي ان اس يحصل له ديبريشن، صح؟ لانه بريفرال. طيب هل في عندك مقارنه بين الليفوكلوبيراستين والكلوبيراتين؟ في عندي مقارنه. مين الاحسن؟ والله الاحسن الليفوكلوبيراستين، لان ليه هاير بوتنسي ولور سايد افكتس. هاير بوتنسي ولور سايد افكتس، وبالتالي على السي ان اس ما بيعملش سبريشن عالي، وبالتالي في الاكستريمز اوف ايج الالدرلي والانفنسي بنقدر نستخدمه والدنيا بتبقى في الامان. تمام. طب الليفوكلوبيراستين والليفودروبروزين في مقارنه ما بينهم؟ الليفوكلوبيراستين سنترال وبريفرال، لكن الثاني بريفرال بس. واحد منهم الليفوكلوبيراستين مايلد انتي كولينرجيك، الثاني مينيمال سي ان اس افكت. مين اللي سيف في التشيلدرن؟ الليفوكلوبيراستين. طبعا زمان كانت ادويه الكحه يا جماعه بيحطوا فيها المورفين والكحول والحشيش، وكانت الدنيا ماشيه حلو، كنا بنقول عليها ايه؟ ادويه الكحه ايام الزمن الجميل او ادويه الكحه الجميله. زي ما حضراتكم شايفين كده، ادي الكحول والكنابز والكلوروفورم والمورفيا. عشان كده احنا للاسف ما عندناش في مصر ادويه كحه، عشان المدمنين بيدمنوها، وبالتالي بتخش جدول وبنضطر ان احنا نمنع. لما بيجي لنا عيان في العياده بنبقى زعلانين قوي ان هو بيكح. ليه؟ لانه بيفضحنا. تبص تلاقي العيان عمال تبص تلاقي عيان السكر سكره 500 و600 وقاعد في امان الله ومحدش يعرف عنه حاجه، او العيان ضغطه عالي جدا يبقى 200 على 100 وقاعد في امان الله محدش يعرف عنه حاجه. مين اللي مفضوح؟ بتاع الكح، وخصوصا لو كان استشاره تبقى مصيبتك سودة كدكتور يعني. لو الكحه قعدت اكتر من 8 اسابيع يبقى دي اسمها كرونيك كوف، اكتر من اسبوعين يبقى يسموها سب اكيوت، واقل من اسبوعين يسموها اكيوت. الانتي تصف مهمه، مهمه، بس لو سمحت الانتي تصف مهمه بيسايد المانجمنت اوف ايتيولوجي، لازم اعالج السبب وادي حاجه تريليف السيمبتومز. طيب الكحه جات لعندنا السبب ايه؟ ممكن يكون فيرال انفكشن زي الانفلونزا ريسبيراتوري سينسيتيال فيروس، ممكن يكون upper respiratory tract infection زي البرونكايتس وزي النيمونيا، ممكن تكون اكسبوجر تو الرجيز خصوصا في فصل الربيع، ممكن يكون environmental irritation بسبب الشغل في مصانع فيها اسمنت او اماكن فيها تلوث زي ما حضراتكم شايفين كده في الصوره، ممكن في عيان الاسماتيك اللي بيبقى فيه عندهم دراي irritative كوف بتبقى مزعجه جدا، ممكن في عيان عندهم ريفلكس جاستروسوفجيال ريفلكس ديزيز ده بتirritate الثروت وبتريجر الدراي كوف،
وممكن المشاكل دي كلها يكون ليها علاقة بالوزن، المعدة مضغوطة بالبطن العالية، وبالتالي العيان ممكن يبقى فيه عنده الريفلكس ده مزعج جدا. عشان كده يقول لك مهما اتقفلت ابواب الحياة في وشك، باب المطبخ دايما مفتوح قدامك. من ضمن اسباب الكحة برضو الميديكيشنز، ودي حاجة مهمة جدا، بالذات الايس انهبيتورز. العيان يجي يقول لك انا ماشي على دواء للضغط، لازم تسأله دواء ضغط اسمه ايه؟ كابتوبريل، انالابريل، اخر حاجة اخرها بريل. يبقى لازم تفتكر كويس قوي ان الدواء ده لازم يتوقف عشان تكنترول الدراي كوف، لانه بيشتغل عن طريق الانهبيشن بتاع البراديكاينين سيستم واكيوميليشن اوف براديكاينين، ودي اللي بتعمل اريتيشن وبتعمل الكح. بص نيزل دريب، العيان يجي يقول لك بنام يا دكتور ارقد على السرير الاقي في افرازات نزلت من مناخيري على زوري، يبقى دي اسمها BNDS او بص نيزل دريب سندروم. التريتمنت بتاع الدراي كوف بيعتمد على السبب، لازم اعالج السبب ولازم ادي حاجه تلطف الكحه، مش ما اموت يا حمار، مش هفضل اعالج فانا في السبب واسيب العيان يكح لحد ما يجي له فتاء ويجي له صداع، واذا كان مركب عدسه تقع، واذا كان عنده مش عارف ايه انوريزم تفرقع. لا، لازم نكنترول ده ونكنترول ده، نعمل الاثنين مع بعض. طيب بس قبل ما نعمل الكلام دوت، لو كان العيان ده بيشتغل في مكان ملوث يبقى افويد التريجر. لو كان العيان عنده ريفلاكس لازم اصلحه. والحاجات بتاعه الريفلاكس يا جماعه لازم نبقى عارفين كويس قوي ان الريفلاكس نوت جاست اسيد ريفلكس، ده حاجه بياند، يعني مش بس هارت بيرن، ده العيان دوت يجي لك بمشاكل كتير جدا، من ضمنها الهورسنس اوف فويس والدراي اريتيتيف كوف والسليب ابنيا والايه والازمه والدراي اريتيتيف كوف اللي احنا اتفقنا عليه. وعشان كده بنقول لن تستطيع ان تنعم في الهدوء طالما المعده خربانه. وين ذا جود نيبر جو باد. يبقى اذا لو في عندنا جيرد لازم نصلحه. هنصلحه بايه؟ احفظ معايا، لازم العيان ده ينزل في الوزن، ولازم يتجنب الاكل قبل النوم ب3 ساعات، ولازم ينام سيمي سيتنج بزاويه 45، ولازم ياكل سمول انفريكوينت ميلز احسن ما ياكل مره واحده ويشبع للاخر، ويتجنب الزيوت والدهون والمقلي والمحمر والثوم والبصل. امال اكل ايه يا دكتور؟ تاكل مسلوق او مشوي بكميات قليله وبصوره متكرره، وتمنع الاكل قبل ما تنام، وتنام بزاويه 45. ليه؟ عشان نعالج الجرد. طب الجرد ده ريفلكس ولا ريفلاكس؟ سيان. ريفلكس معناها ان انت شغلت الاسوفيجاس، عمل استيميوليشن للفيجاس، وبعد كده حصل ايه؟ ريفلكس برونكوسباز. طب وريفلاكس معناه ان انت دلقت شويه من الكونتنت بتاعتك من الاستومك على الاير واي، يبقى سواء كده سواء كده، سواء ريفلكس سواء ريفلاكس، المهم لازم نصلحه عشان نحمي اللنج من شر الايه؟ من شر المعده. كويس قوي. يبقى اذا البوسيبل ميكانيزم بتاع الجير جاستروسوفيجيال ريفلاكس كوف، مش جيرد، جيرك. اسيد ريفلاكس، اير واي ريفلاكس، زي ما اتفقنا اسوفيجيال ديسموتيليتي او مايكرو اسبريشن. طيب ايه الادويه اللي ممكن تصلح الجير؟ من ضمنها البروتون بامب انهبيتور، الداونوبرازول بتاعكم، وان العيان يفقد الوزن، وممكن ندي حاجه اسمها باكلوفين او كابابانتين. مش هنخش في التفاصيل بتاعتهم قوي، مش موضوعنا، لكن عايزك تبقى عارف ان الباكلوفين او الجابابانتين بيشتغل على نيوكلاس تراكتس سوليتيريوس، وبالتالي ممكن ينهبت القف. والباكلوفين بينهبت الايه؟ الاسيد بيتا ريسبتور، وبالتالي ينقصك اللور اسوفيجيال سفنكتر، وبالتالي يخلي الاستومك تفضي بسرعه، وبالتالي الريفلكس يقل. طيب يبقى اذا ممنوع ان انت تقول لي الدواء ده بيحسن الكحه وبيطرد البلغم، تبقى انت نصاب كبير، لان مفيش حاجه اسمها طارد للبلغم مهدئ للسعال. ما هي حاجه من الاثنين، يا عايز تطرد البلغم هتشجع الكحه، يا عايز تهدي الكحه يبقى العيان ما عندوش بلغم. لكن حكايه طارد للبلغم مهدئ للسعال ده كلام نصب. كويس. الازمه، عندك ازمه، عالج الجرد لو كان هو اللي عامل الازمه، وعالج الازمه لو كانت هي اللي عامله الجرد، والاثنين بيعملوا بعض مفيش مشكله، يبقى الاسبريشن والبرونكو كونستريكشن والهايبر سنسيتيفيتي والبلمونري سيمبتومز ممكن تعمل ازمه، والازمه عن طريق السوينجنج بتاع النيجاتيفيتي اوف انتراسوراسيك بريشر تعمل جرد، والسكه تلف حوالين بعض، والبروتون بامب انهبيتور عن طريق حاجه زي الداونوبرازول ماشي ممكن يصلح لي الايه؟ المشكله. قربنا نخلص. ايه الثيرابيوتيك فاليو بتاع الليفوكلوبراستين از انتي تاسيف؟ حضرتك اهو بيقول لك بيستخدم سنترال وبريفرال، ادد ادفانتج، فاستر اونست اوف اكشن، امبروف
tolerability. ليه بيمبروف التوليرابيلتي؟ عشان ما بيعملش hallucination، ما بيعملش sedation، ما بيعملش drowsiness. حلو خالص. برضو البيبر دي بتتكلم على الافيكاسي والسيفتي اوف ليفوكلوبراستين في الدراي كوف. بتقول لك ايه؟ بتقول لك الكلوبيراستين ليفوكلوبراستين was found to be effective and safe in management of dry cough. Significant reduction in severity, score, frequency of cough, sleep disturbance was reported as overall patient quality of life. بيحسن. جميل. ايه كمان البيبر ديت في 2003 comparison of safety and effects of dextromethorphan and levocloprastin في الدراي irritative cough. قال لك الليفوكلوبراستين is significantly more effective compared with dextromethorphan in treatment of dry cough. ده كلام جميل. يعني اللي انا عايز اقوله ايه؟ لما بنيجي نتكلم احنا مش بايس، احنا بنعرض شغل بتاع ناس وعملت بيبر وعملت ابحاث ومدياني هذه النتيجه. طب الليفوكلوبراستين فيرسس الكودايين كان مين احسن؟ اقول لك والله في الانتنسيتي اوف كوف والكوف فريكونسي الليفوكلوبراستين كان جاب نتائج هايله، اللي هي بالرصاصي ان كومباريزون للي بالاسود ده اللي هو الكودايين. لكن مين اللي كان بيخمد العين اكتر؟ الكودايين. يبقى اذا الليفوكلوبراستين افضل. ليه؟ لانه قدر يديني الافكت without السايد افكت. كويس. نفس الكلام لو قارنا الليفوكلوبراستين بالايه؟ بالكلوبيراستين، هيقول لك كان افكتيف في الانتنسيتي بتاع الكوف كان احسن، وفي الكوف فريكونسي كان احسن. الليفوكلوبراستين والليفودروبروزين برضو كان نفس الكلام في الانتنسيتي اوف كوف والكوف فريكونسي كان في صالح الليفوكلوبراستين. يبقى اذا الثيرابيوتيك يوز بتاع الليفوكلوبراستين از انتي تصب وجدوا ان هو جايب نتائج حلوه قوي في البري كلينيكال داتا والكلينيكال ترايلز ان ادلت اند تشيلدرن. ده كلام جميل. ايه كمان يا عم؟ قال لك الليفوكلوبراستين عنده دول ميكانيزم اوف اكشن. ما خلاص اتفقنا، سنترال بالبر وبريفرال ريسبتور على التراكيو برونكال تري. حلو. يبقى ليه انت تصف افكت حلو جدا زيه زي الكودايين. تقول لي لا ده كمان بيعمل زي الكودايين بس من غير ما يعمل الدراوزنس والسيديشن. يبقى اذا هو ليه افكت قوي وزاوت افكشن على الكونشس ليفل، على الدراوزنس، على السيديشن، يقدر يهدي الكحه ويهبطها. ليفوكلوبراستين ليه دول ميكانيزم اوف اكشن سنترال وبريفرال زي ما اتفقنا. فاستر اونست اوف اكشن، يقول لك من اول يوم يقدر يجيب نتائج كويس، بالذات في العيانين اللي هم ايه؟ بياخدوا الايس انهبيتور، وانت طبعا هتقول له وقف الايس عشان الدواء اللي انت هتديه. الليفوكلوبراستين الميتابوليزم بتاعه نون سبيسيفيك في الليفر وبينزل في اليورين ان تشينجد. البلازما هاف لايف بتاعته 6 ل 8 ساعات، عشان كده بنديه كل 8 ساعات. دراج انتر اكشن ممكن يعمل مع السي ان اس ديبريسنت والانتي كولينرجيكس. والسيب 450 انتر اكشن مينيمال اور نان. واليوز في الرينال والهيباتيك امبيرمنت يوز ويز كوشن. يعني لو كان عندك سيفير ليفر امبيرمنت هو ده اللي هيبقى يوز ويز كوشن، لكن لو ليفر امبيرمنت عاديه ما فيش عندي اي مشاكل خالص. خلاص انا قربت اخلص، فاضل لي 3 4 سلايدز. الليفوكلوبراستين نون اوبيويد انتي تاسيف ايجنت وذ رابيد اونست اوف اكشن، فيري افكتيف، سيف، ويل توليريتد. بيستخدم في علاج الدراي اريتيتيف كوف بس بشرط تعالج السبب، ما تدوش لوحده. ليه دول ميكانيزم اوف اكشن؟ بالبر كوف سنتر ده في السي ان اس، وبريفرال ريسبتورز اللي موجوده في التراكيو برونكال تري. حلو. بيجيب نتائج الانتنسيتي اوف كوف يقدر يعمل لها ريليف، والكوف فريكونسي يقدر يعمل لها ريليف ان كومباريزون للاذر انتي تصف. يبقى خلاصة القاعدة دول ميكانيزم، فاستر اونست، جريتر ريدكشن في الانتنسيتي والفريكونسي، effective for all ages في الصغيرين وفي الكبار وفي الادلت، without drowsiness, without sedation, without dry mouth, without nausea, without hallucination. الادلت بياخد 5 مللي معلقه صغيره 3 مرات يوميا، والتشيلدرن من 2 ل 4 سنين ياخد 2 مللي مرتين، ومن 4 ل 7 ياخد 3 مللي مرتين، ومن 7 ل 15 ياخد 5 مللي زي الادلت بس برضه مرتين. بكده نكون خلصنا موضوعنا. بنتمنى للمرضى السلامة وللطب التقدم، وليكم الصحة والعافية، وشكرا جزيلا.